واش الخوت دابا اول حاجه نبداو بها في هذا الفيديو هذا هو المانع لا يمنع من وصلوا الاكزيت لوب. هذا المانع هو الجيم لوب. نمشيو نصنعوا المانع ديالنا اكزيت. هذا شتو هذا شنو هو المانع هذا الشيء هنا عندنا جامب جيم لوب. جيم لوب فين هو؟ ما كاينش ياك. حنا نمشيو نصنعوه. ها هو جيم لوب هنا. اوكي هذا هو الجيم لوب. شنو دابا هذا كيمنعنا من نوصلوا اكزيت. فيما كيوصل لهنا، فيما كيقرا هذا الكود هذا وصل لهنا كيدير لنا كيرجعنا للاول. نمشيو نجربوا هادشي. نديرو بيلد ريبيلد سيليشن. ما كاين حتى شي خطا ياك، كاين شي خطا 1 سكسيسيد 0 فيلد. نديرو لوكال ويندوز ديباجر. هو هذا لوكال ويندوز ديباجر. كيتسنانا نديرو شي كاركتر، مثلا نديرو شي كاركتر اس. شتي دابا ما خرجش في الاكزيت جيم. ها ما خرجش اكس جيم، ولكن انا ندير اكس وخرج. فهمتي؟ دابا درنا المانع. اول حاجه غادي نديروها دابا هي نصنعوا داك الجراوند، ديك النقيطات اللي هو الارضيه اللي كيتفرج عليها الكاركتر. ماشي مشكل. نشدو هاد البارتي ديال الكود ونفهموها بشويه بشويه. نمشيو مين بروك هنا، نكتبو هاد البارتي ديال الكود. اوكي هاد الكود هذا باختصار كي اجوتي لنا الجراوند اللي هي هنايا. ها جراوند بايت هو هذا كي اجوتي لنا في الرسمه. اول حاجه خصنا نعرفوها هو هاد الجراوند هذا شحال كاين من تيري بالويت هنايا، شحال كاين من تيري على حساب النافذه ديالنا شحال في العرض ديالها. وفين غنرسموه فين النافذه ديالنا. من النافذه ديالنا غادي ترسم هذاك الشيء محسوب بلي بيكسلز. فين النافذه ديالنا غترسم غنرسموه لتحت تحت. اوكي نوريكم كيفاش. دابا هاد نستعملوا هاد الفونكشن هادي call go to xy ياك. نمشيو لهنا نشدو هاد go to xy نديروها ناحية go to xy جاي من ارفن ليبراري. اوكي go to xy. واخا هاد go to xy شنو كدير؟ كتاخد جوج ديال لي زارغيمون، وحده دي ال اللي كتمشي لنا الكولمز هي هاد الجهه بحال هكا، وكتمشي لنا دي اتش هما لي رو بحال هكا. فهمتيني؟ هنا عطينا مثال. الا بغيتي دير 80 بيكسل على 25 80 على 25 فهمتيني؟ 80 عرض و 25 طول. غدير دي ال غتحط فيها 79 والدي اتش تحط فيها 24. علاش حطيتي هنا 79 وانت باغي 80، وعلاش حطيتي هنا 24 وانت حاط 25؟ علاش؟ حيت كيبدا الكمبيوتر كيبدا الحساب من الزيرو. فهمتي؟ الا بغيتي 25 خصك تحط 24، تاخذ الاعتبار ديال الزيرو. بغيتي 80 خصك تحط 76. 79 دير لها موف 79 في الدي ال، موف 24 في الدي اتش. وعاد ديك الساعه غتعيط على جو تو اكس واي، حيت جو تو اكس واي اول حاجه كتعيط ليها هذه هي الدي ال والدي اتش. كتاخذ لي بارامتر ديالها وعاد كتصيفط لك الكورسور. كتصيفط على الكورسور ماشي كتكتب، كتصيفط غير الكورسور لهاد البلايص هذا. وعاد كنعيطوا على الفونكشن اللي هي رايت تو سترينغ. المهم دابا نجيو بعدا نفهموا جو تو اكس واي هنا في الابليكاسيون ديالنا شنو كدير. دي ال حطينا فيها زيرو ياك، يعني حنا خدينا زيرو يعني لاصقه على العرض لاصق. نجيو مثلا الطول نهبطو بحال هكا، نهبطو ب 29. فهمتي؟ حيت النافذه ديالنا شحال فيها 30 بيكسل. حنا حطينا 29. وعيطنا go to xy. هذا غير الكيرسور هذا
اجي نرسمو نشوفو الكيرسور، نشوفو الكيرسور ماشي مشكل. شوفو الكيرسور، حيد عليا هذا غنكومونطيها ونكومونطي هادي ونشوفو الكيرسور فين محطوط. نديرو build rebuild solution. هذا غير الكيرسور مازال ما طبعنا حتى شي حاجه. هو الكيرسور شتي، ها وهنا كيتفاوق كيشعل. هذا هو الكيرسور، ها هو شتي في القنت هنا شد في الحيط، هذا الحيط هذا شاد فيه في الزيرو. بعد الحيط التحتاني او الحيط الفوقاني من هنا نبعد منه ب 29 بيكسل او 30 بيكسل، فهمتيني؟ 30 بيكسل مزيان. دابا اجي نحطو مثلا الجراوند، نرسموها في ديك البلاصه فين كاين الكيرسور. اول حاجه شنو غادي نديرو؟ دابا اول حاجه ما ناخذوش الجراوند، ناخذوا الاوفسيت ديال الجراوند. شنو هو الاوفسيت ديال الجراوند؟ ناخذوا بحال نرسموا الجراوند بحبه بحبه حتى تسالى ديك الجراوند، حتى يلقى حتى تلقى الاي دي اكس تلقى زيرو غتحبس. ماشي نرسموا الجراوند بحبه بحبه تريب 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 تيكمل الجراوند. وعاد نديرو كالو رايت سترينغ. هاد الرايت سترينغ شنو كتمشي ديرها؟ نمشيو نقلبوا عليها ماشي مشكل. كوبي نمشيو لهنا رايت سترينغ. اول حاجه ورايت سترينغ كتاخذ البارامتر اللي كاين في اي دي اكس، كتقلب عليه اشنو كاين فيه تما، اللي كاين فيه كتجي كتحطو فين كتحطو في ليكرون مرسوم محطوط ملصوق، فهمتيني؟ هذا ما كان الا بغيتي تكتب مثلا هاد الفونكشن هادي خاصك بزاف ديال لي كود كتكتبهم. المهم هاد ايرفين هاد ليبراري كتزيد كتنقص عليك بزاف ديال لي كود. المهم دابا نمشيو نشوفو الكود ديالنا فين وصل. نمشيو نديرو rebuild solution. في الاول كدير build وفي الثاني كتبقى دير rebuild. ما كاين حتى شي خطا، مزيان. نجيو نديرو هنا هو الجراوند ديالنا مرسوم، شتيه الجراوند ديالنا مرسوم وما فايت حتى شي حبه. علاش؟ هادشي خدينا بالتفاصيل، عرفنا حنا ليكرون ديالنا شحال فين غادي تحبس، وحطينا النقط ديالنا على حساب هاد النافذه هاد الويندو هادي، فهمتيني؟ المهم مزيان، هذا هو الفيديو. سلام، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.